السلام عليكم كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاوقات وفي احسن الاحوال ان شاء الله. ورجعنا معكم في الجزء الثاني في ال vlog ديالي او التسافيره ديالي اللي ديتكم معايا لاسبانيا. هنايا وصلنا برشلونه، وبرشلونة عاصمة الاقتصاديه. ما طولتش فيها بزاف بالحق، ضربت فيها غير نهار ومن بعد شدينا ال train اخر لقرطبه اللي غادي نشارك معكم فيها بزاف د الحوايج. راه ديما les travaux بحالو بحال باري، ديما المدن الكبرى فيهم les travaux، ما تيخليو حتى شي حاجة تقدم. هادشي ما كيعنيش ان ما عندهمش البنية التحتية، بالعكس ديما التجديد. العاصمة الاقتصادية برشلونه، برشلونه سانس، هذه هي اكبر محطة في برشلونه. هذه مفترق الطرق، يعني فيما بغيتي تمشي كتجي حتى لهاد المحطة هذه اللي هي اكبر محطة، عاد كتشوف فين غادي وكتشد. ها انتم شفتوا طاكسيات حداها. راه déjà وريتكم من داخل كان عامر بزاف، يعني هنا كاينين الكيران، كاينين ال train، كاين les RER، كاين كلشي جميع وسائل التنقل كاين هنايا. حنا دابا غادي نمشيو ناكلو شي حاجة ومن بعد غادي نشدو ال train للمدينة العزيزة عليا اللي هي قرطبة. هنا صراحة صعيب غتوضر فيه، انا تضرت مع يعني ما جاني في شكل قاصحة عليا، المدينة كبيرة بزاف par rapport خيرونا، عفوا خيرونا واعرة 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 بزاف، عجبتني انا خيرونا، وقرطبه حتى هي واعرة. ما بطيناش بزاف، درنا غير نهار في برشلونه ومن بعد غادي نمشيو لقرطبه عند الصديقة ديالتي. هذا TGV اللي تيكون في الاصل سريع على القطار العادي، صراحة مريح وزوين بزاف، عجبني. فيه واحد un petit resto كتاخذ عندهم الماكلة، يعني داكشي الخفيف بالحق بالفلوس، يعني ماشي داكشي داخل في البي ولا شي حاجة. ما قدرتش نصور هنا لداخل حيت interdit التصوير تما، خديت غير حليب ودرت ليه داك نيسكوي شوكولا، والزوج ديالي خدا café noir، petit pain وداك البسكويت داكشي راه جبتو معايا. صافي كتاخدو تما الحاجة اللي بغيتو، وكاين la poubelle حداك باش كتخلي البلاصة نقية. ودايرين لينا واحد الفيلم ديال الصبليون وهما في المغرب، فيلم اسباني ولكن تصور في المغرب. عندهم واحد الثقافة سبحان الله العظيم، عزيز عليهم المغاربة، لدرجة ان العقلية ديالهم بحال ديال العرب، وهما تيقولوها، هما بريوسهم تيقولوها. فاش كتلقى شي وحده شعرها كحال وهذا كتقول لك انا كنشبه المغاربة، ما كتقولش شي بلاصة اخرى. هنايا صافي من بعد ما وصلنا قرطبة جيت باش ناخذ شي تقضيه هكا باش حيت فينا الجوع، غادي نمشي باش ناخذ شي حاجة نطيبها خفيفة، حيت صديقه ديالي لقيتها مشات للخدمة خلات لي غير الساروت. صافي وغادي نمشيو ناخذ شي حاجة ناكلوها، شي حاجة خفيفة. خديت الطورطيه بالطون اللي كتشوفوها هكا في الشارع، وخديت الخبز وشي حاجة خفيفة نطيبها. حنا دابا في قرطبة، الجريدة عندهم بالليل خدامه، ماشي par rapport عندنا المغرب الجريدة كيسدوهم بالليل. الجرده عندهم واعرة والنقا كاين، هادشي اللي كيزيد يعجبني في قرطبة، كاين النقا. شوف الكلاب كيلعبوا في الماء بالصاد. تيلعبوا في الماء. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. الحرارة تبارك الله، كاينه الحرارة بزاف. ناري الكلاب اش دايرين، هذا خايف من الكبير. حدايا ضربني البرد واخا كاين الصهد. ديك ال clima هي اللي دارت ليا هكا. هاد الماء هو اللي عطى شوية ديال البرودة، هاد الماء هو اللي عطى شوية ديال البرودة. وهذا المحل اللي صورت لكم déjà في الفيديو الاولاني فاش جيت لاسبانيا مع وليداتي بالطوموبيل، اللي خديت فيه les cadeaux، les parfums، الا باقي عقلتو عليه. هذه بحال شجرة النويل، تيزوقوها في النويل، ها تيزوقوها تيقادوها في النويل. راه هي بحالها نيت، وجات في وسط الاقامة واعرة. كيتبدلوا فيها الالوان. نحيدو من الشنطة اللي يجمعنا شي واحد. راه كتمشاو في الريدوندا. حيدي من الطريق. يدوز هكا. ما كيدوروش، ما كيضربوش الدورة في rond-point. وهنايا جينا عند واحد الباكستاني، الكافي ديالو سميتو باك ديونير كباب. صراحة الماكلة ديالو عجباتني غزاله، كيدير الكباب زوين. غير حاجة وحده اللي زادت عجباتني عنده هي واحد la sauce كيديروا هاد الباكستانيين، كيديروا واحد la sauce spéciale عجباتني عندهم بزاف. عرفتي راه كنخلطها مع la salade، زوينة صراحة. راه انا كنقول لهم غادي تعطيوني la recette، هو تيقول لي قولي لصاحبتك باش تعطيها لك. قلت ليه صاحبتي هي راه ما خداماش عندكم، ما غاديش تكون عارفه اكيد la sauce كيفاش كتعملوها نتوما. وفعلا وراني الطريقة وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. هي بحال المايونيز ولكن كتجي خفيفة على المايونيز وما كتجيش محمضه بحال المايونيز. عجبتني بزاف. وشاورما عندهم زوينة، هما تيقولوا ليها الكباب. هنا غادي نجولكم او نضربوا دوره في هاد الشوارع قرطبة. هنايا دخلت لواحد المحل عندهم زوين عجبني، دايرين واحد التخفيض زوين صراحة. انا جيت في الوقيته اللي عندهم الرباخه، يعني كيبداو ماشي 10%، كيبداو من 20% حتى ل 70%، يعني راه واحد ال solde زوين بزاف. وهاد ال solde اللي دايرين بالضبط هذا عجبني، دايرين كتاخذ صباط وكيعطيوك صباط اخر فابور، ماشي كتاخذو زعما هما اش دايرين لك. هاد الصباط هذا مثلا داير 400 درهم، كتاخذ اي صباط عجبك واي سبرد او اي سبرديله عجباتك. حتى les espadrilles عندهم صراحة واعرين وماشي شي حاجة خايبة ولا شي حاجة، راه de bonne qualité اللي عندهم. انا صراحة عجبتني واحد السبرديله غنشاركها معكم، ها هي هذه اللي خديت انا، عجباتني. والسميله ديالها médicale، رطبه من الداخل، رطبه وزوينه. وعجبني solde صراحة اللي دايرين، انك فاش كتاخدي صباط او سبرديله كيديروا 450 درهم،. عندك الحق تاخدي اي صباط ولا اي سبرديله ثاني كيكون فابور. هانتوما خديت هادو، ديك السبرديله اللي شاركت معكم اللي خديت، وهاد الصندال هذا راه غادي نحل العلبة باش نوريه لكم. صراحة زوين بزاف هاد ال marron caramel. ومن بعد جينا خرجنا لهذا الكافي هذا. les cafés عندهم عاديين، قلال les cafés اللي كيكونوا زوينين بحال هادي، ولكن كيكونوا غاليين. une fois كتشوف كافي واعر او resto واعرة كتكون غالية بزاف. قالوا لي حيت صحاب لي واش كنت كنفيلمي ولقيت راسي ما فيلميت والو. هادي كان الحمام بكري ديال الاندلسيين، كانوا كيغسلوا هنايا، كيدوشوا هنايا، راه باقي دوزوا عليه على هاد الحديد هذا. دايرين ليه هاد السياج هذا حيت باقي الاثار ديال الاندلسيين هنايا، ما بغاوش يرمموا. باقي فيه الماء كيجي من الواد الكبير. وهذه كانت المحطة القديمة ديال قرطبة، هذه المحطة القديمة ديال قرطبة، باقي تما ال train الصغير ما بقاش، بقى زعما السكة ديالته. ايوا صافي، صراحة جات هاد الكافي هادي في هاد الموقع زوين بزاف. السمية ديالها ندخلو نتقهووا فيها، صراحة زوينة. Sí. S'il vous plaît. بيبسي. ولا دير لي عمر هنا دغيا. هنا كيف ما قلت لكم في قرطبة عندهم les espaces verts بزاف بزاف. هنا دابا هاد البلاصة هادي تقريبا ديال بحال السكن الاقتصادي عندنا، كاينين بزاف ال gitanos اللي كاينين ساكنين بزاف هنايا، كيخرجوا بالليل واخا تيكرفسوا شوية الدنيا، في الصباح تيلقاو الدنيا تنقات، حيت في 4 الصباح كيكون كيتسقى ال gazon، وفي 7 الصباح كيجيو هذوك ديال البلدية كينقيو داكشي كلشي وتيقادوا ال gazon. غتقولوا لي باش عرفتي راه حيت كنشوفهم كنضلوا سهرانين انا وصاحبتي، داكشي علاش كنشوفهم. سميت هاد البلاصة توريا espace، سميتها بلاصة por Libera، سميتها بلاصة Libera. دابا هنا كيكون خاوي شي شوية في الصيف حيت قرطبة كتكون سخونة بزاف. كيف انا الناس بزاف كيخرجوا كيمشيو للبلايص اللي فيهم البحر. دابا في وقت البرد كيكون هنا عامر بزاف. كيدخلوا الطوموبيلات من هنايا. وكيعاود يزيدوا يدوزوا من هنا، كيدوزوا من هاد الجهة. ال calme. ودابا فاش كيكون البرد راه كيكون هنا عامر، قلتي ياك؟ و surtout ان اليوم الحد، دابا الحد كلشي المحلات داكشي كيتسدوا نهار الحد عندهم هما. هذا اللي ما سدش. هادشي اللي هذا ما سدش. هاد الزناقي تيكونوا فيهم les hôtels، ولكن ماشي 4 étoiles ولا 3 اوتيل عادي. هنايا كيعاودوا يرمموه. هو هذا كان هكا بكري، هذا الاثار ديال الرومان، وغادي يعاودوا يرمموه. راه كاينين فيه les travaux. ها نتوما شفتوا، وجا في وسط centro. هنا زوينين صراحة، زوينين les hôtels هنايا، حيت البني القديم ولكن زوين. ما كتعجبنيش البلاصة اللي فيها البني الجديد، ما كتحسش بالتاريخ ديال البلاصة. غنديكم دابا لواحد espace زوين. ها البلاصة اللي قلت لكم زوين هنا، عجبني. صافي حبسوا الماء. شتي كنقول لك توصل 11 الليل تيتحبس داك الماء والنافوره كلشي. النافورات في هاد قرطبة كلها كتحبس مع 11 الليل. ها نتوما واحد البناية هائلة كي قلت لكم، كتعجبني البلاصة اللي فيها. المآثر وفيها البني القديم، كتحس براسك انت كاين في ديك البلاصة ديال بصح، ماشي فاش كتكون في شي بلاصة هكا جديده. كي درت في داك العام اللي كنت هنا في قرطبه، كنت في بلايص جداد بحال الريجو دو المورو، ما كنتش درت في هاد البلايص هادو، صراحة ما اكتشفتهم، وهاني كنكتشفها معكم هاد العام هذا. هنا راه كان فيه الماء تيطلع، هاد البلايص هادو كيطلع الماء الفوق. هذه سميتها بلاصة تندياس. بلاصة تندياس. توريا معكم كتعطيكم المعلومات. هنايا هاد الشارع هذا كله مكازات، كله مكازات des marques واعرين. دابا الحد راه كيكون كي قلت لكم كيكونوا سادين في اوروبا، تقريبا كلشي تيسدوا في الحد ما كيكونوش les malls سادين، المحلات سادين حتى الغدا الاثنين ان شاء الله. الا عندي شي وقيته غادي نرجع نضرب دوره في المحلات وغادي نشارك معكم ان شاء الله المحلات ديالهم واشنو فيهم وال rebajas ديالهم، les soldes اللي دايرين. هاد الشارع هذا فيه المحلات، هاد الشارع فيه المحلات، هاد الشارع فيه المحلات، وهاد الشارع فيه المحلات، كلشي. و les travaux كي كتعرفوا ديما ديما les travaux في اوروبا بحال المغرب، غير حنا المغاربة ما كنتقبلوش les travaux، كنقولوا ما عمر هادشي بغا يتقاد، mais هادو ديما les travaux، ديما كيعاودوا الحاجة باش تبقى ديما الصيانة والعمل. باش ديال هاد les horaires توريا؟ هادو. على هي ديكور، ماشي باش يغطيو على الشمس وعلى شي حاجة بحال هكا. راس العام كيكونوا. ريمور. هذه كامله، هذا الشارع أندورا. كامل غادي فيه Zara، Bershka، Stradivarius، H&M، Tienda Española، فيه كل شيء. شنو هو؟ الشباب ديال قرطبه. اي. De hecho, creo que lo pone en la página. ايوا هادشي اللي القفاطن ديالهم، شفتوا القفاطن ديالهم. ايوا صافي، بلا ما نطول عليكم، هادشي اللي كاين هاد الساعه، حتى المرة اخرى ان شاء الله. غدا الصباح غادي نشارك معكم عاوتاني بليصات جداد ان شاء الله. صباح الخير عليكم البنات، الدراري، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم هنايا في الصباح من بعد ما شاركت معكم جولة ليليه في قرطبه، هنايا قدام المحطة كبيرة ديال ال train اللي كاينه في قرطبه، قدامها مباشرة هنايا كاين المحطة ديال الكيران. هاد الصف هذا كلشي هنايا خاص ب les hôtels ديال قرطبه. واللي لاحظته هو ان ما كيحطوش شحال ديال النجمه، donc ماشي 5 étoiles، ولكن كيبان ليا حاجة راقيه. بالنسبة لاسبانيا فيها les hôtels بحال هادو راه 5 étoiles. كيف شاركت معكم في خيرونا وفي هذا، شاركت معكم في خيرونا، les hôtels تما غاليين بزاف، mais باش تاخذ اوتيل او hostel عادي ورخيص راه ماشي شي حاجه، يعني ما كتكريش chambre، mais كتكري ال cama، كتكري غير ناموسيه، سرير واحد بداك الثمن اللي شاركت معكم. هنا غادي نديرو واحد الجولة صباحية ان شاء الله، خليكم معايا. كيف ما قلت لكم هانتوما ما كاينش شي سبليوني ما عندوش الكلب، حاشاكم، ضروري عندهم الكلاب، الانواع والاشكال ديال الكلاب شفتهم هنايا عند السبليون. والحاجة اللي لاحظتها في قرطبة ان عندهم الجرادي بزاف بزاف بزاف، عرفتي واحد الخضوريه ما شفتهاش في خيرونا وفي برشلونه. هاد البلايص اللي صراحة جيت ليهم في اسبانيا وماربيا ومالاغا وسيفيا، ولكن هاد قرطبة صراحة عجبتني. كتحس براسك بحال الا ما خارجش على البلاد، ما خارجش على المغرب، بحال الا كيبان ليا المغرب منظم نقي تبارك الله ما شاء الله. واخا حتى حنا عندنا البلايص نقيين ومنظمين في المغرب، ما غاديش نحقروا بلادنا. Mais هاد المدينة هادي سبحان الله العظيم كتحس براسك كاين في المغرب. خليكم معايا ما تمشيو فين باش تدوزوا معايا هاد الجولة الصباحية في هاد الجريدة هادي الزوينه. اول مرة كنخرج مورا ما جيت لهنايا، اول مرة كنخرج باش ندور على خاطري في قرطبه، حيت فاش جيت كاينه واحد الحراره راه بزاف بزاف كتار من مراكش عندنا في المغرب. مراكش اللي معروفة بالحراره، صراحة قرطبة تقريبا نفس الجو، يعني واحد la clim sec وهذا ما عندها ما فيهاش البحر، ربما داكشي علاش la clim ديالها sec. صافي هادشي اللي كاين. عندكم النافورات اللي عندهم هنايا، الحمام عندهم ما تيخافش من بنادم، كدوز حداه كتمشى حداه ما كيطير ما والو، سبحان الله حاسين بالامان. راه واحد الكلب يا البنات راه ما شاء الله و caniche كبير. دابا هذا جر مع هاد اللعبة هادي، ماشي كلب لعبه. Uy, ahora te da un besito ella, venga, dale un besito. زوين زوين زوين. Es como los bebés. No da besito. Muy bien. Míralo, míralo. Gracias. Nada. ايوا ما تهنيت البنات حتى لعبت معاه، غادي كيتمشى بالجنب، صغيور بزاف. من بعد ما ضربت معكم واحد الجولة في الجريدة ديال قرطبة، جيت لميركادونا باش نتقدى. غير l'avantage اللي ما بين هنايا والمغرب انك كتقدى داكشي اللي غادي تاكل، ماشي بحال المغرب كناخذوا 4 كيلو بطيشه 4 كيلو بصله. هنا كناخذوا، انا خديت هنايا بطاطا حيت غادي نستعملها بزاف في الفريت، وبصيله وواحد الفكوس، 4 مطيشات و la salade، داكشي اللي غادي يكفيني في الاسبوع. بالنسبة للحوت البنات ما عندهمش الحوت طري، واخا اسبانيا معروفة بالحوت ولكن ما بنينش. هذا راه معروف راه طايب هو ب 100 درهم الكيلو. بالنسبة للحوت ال saumon، ال saumon الا رديتو البال ال couleur ديالو ماشي داك اللون ال fresque، داك ال rose، باش تعرفوا هادشي واقيلا congelé ولا ما عرفت، البحر ديالهم باسل. بالنسبة للاثمنه طالعين شوية في الثمن. حتى تاخذ عندهم الحوت كيقطعوا ليك وتينقي لك الا بغيتي عاد كيعطيه لك. صاي دابا خديت هادشي اللي خاصني. غناخذ ال poisson والطاجين ديالي راه شرملته في الدار ديال الدجاج باش ندير شوية ديال la salade وشوية ديال الفريت. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة لهاد ميركادونا هادي صراحة كتعجبني باش نتقدى فيها حيت فيها الاثمنه مناسبة par rapport كاريفور اللي حنا في المغرب كنقولوا ليه كارفور en français، بالفرنسيه كنقولوا ليه كارفور، وهنا في السبليون كيقولوا كاريفور. كاينين كلمات بزاف متقاربين عندهم ما بين الفرنسي واسبانيا. صافي وصلت عند المشروبات، ناخذ شي حاجه. غير ناخذ هذا السيمون، هذا الثمن ديالو مناسب او جد مناسب وزوين، ما جاريش وفي نفس الوقت بنين زوين. بالنسبه للناس اللي جداد هنا في اسبانيا وتيقلبوا على اللبن في ميركادونا، كيجيو لهنا هاد الثلاجات هادو فين تيكون اللبن. دابا راه ما كاينش اللبن، تيديوه المغاربه بكري، ولكن الا بغيتو اللبن غتلقاوه في الدي. الدي فين تيكون اللبن، ولا عند دوك الناس اللي كيبيعوا، المغاربه اللي كيبيعوا المسائل هادشي ديال المغرب. يعني راه حتى شي حاجه ما مستحيله في اوروبا، اي حاجه تلقاوها. حتى من رايبي جميله راه كاينين الناس اللي تيبيعوا داكشي ديال المغرب، يعني ما غاديش تحرم راسك من والو. بالنسبه لهاد البلاصه هادي قرطبه، قلال فيها المغاربه، قلال فيها المغاربه بزاف بزاف، ما كاينينش بزاف المغاربه. والبلاصه اللي كيكونوا فيها المغاربه، نقدر نمشي ليها غدا ان شاء الله وغادي نشاركها معكم. اللي كانوا فيها المغاربه قديما، يعني بلاصتها. وهنايا الشوارع راه الاكثريه الشوارع هنايا مسمين بالاسماء مغربيه، هما تيقولوا للمغاربه تيقولوا لهم المورو، مورو هما المغاربه هما المورو، بحكم ان المغاربه هما اللي كانوا عايشين هنا بكري في واحد القرن قبل الرومان، هما اللي كانوا هنا قبل الرومان. هذه معلومه يعني صحيحه، ماشي جبتها من راسي، وانما من بعد ما بحثنا في التاريخ لقينا باللي راه الامازيغ الاندلس هما اللي كانوا قبل الرومان. ايوا صافي، دابا غادي نمشي باش ندوز هذا الشيء في السمطه، وغادي نمشي ناخذ المسائل ديالي اللي خليت على برا، حطيتهم في واحد البلاكار ودرت ليهم الساروت حيت ممنوع باش ندخلهم لهنايا. وكيف déjà شاركت معكم هنايا باش تاخذ اللحم ولا الدجاج ضروري تاخذو عند شي مغربي، شي مغربي اللي déjà غادي تاخذ عنده اللحم والدجاج يعني حلال، والذبيحه ديالو حلال. اما باش تاخذوه هنايا في ميركادونا راه واخا تشوف الدجاج راه ماشي هو هذاك. اضطريت انني ناخذ عند واحد الريفي كاين هنايا، خديت عنده الزيتون وسكنجبير الكمون، خديت عنده كاع داكشي اللي غادي يخصني في الطاجين. ها ما كاين لا شكلاط لا بيمو، ما كاين غير القص. حتى بالنسبه للحيوانات راه ممنوع يدخلوا، كيحطوهم هنايا. بالنسبه للساشيه ديالي كاينه في النمره 12، donc غادي نحل باش نخرج داكشي اللي تقديت على برا حيت ممنوع ندخلوه. هادشي اللي تقديت نزيدو على هادو صاي باش نمشي للدار. ودابا القضيه ديالي ها هي، نتلاقاو في الكوزينه باش نشارك معكم الشهيوه ديالي. واخا كانت غتكون بسيطه، غنصب طاجين ديال الدجاج بالبصله والزبيب، ولكن غادي نشاركو معكم ان شاء الله. وهذا كان الطاجين ديالي اللي غادي نشارك معكم، طاجين بسيط، الدجاج والبصله والزبيب. الزبيب خلاص ما كنسلقوش، كاين اللي كيسلقو وكيدير ليه شويه ديال عود القرفه وشويه ديال العسل. انا كنديرو صاين وكنخليه يطلق البنه ديالو، عاد كندير شويه ديال العسل من الفوق. صاي وهنا درت شويه ديال الفريت. وبالنسبه للشلاضه ها هي شلاضه، درت فيها شويه ديال الخوص، شويه ديال البصله، مطيشه والخيار. صافي غندير ليها ال vinaigrette وندير عليها شويه ديال الطون ديال الزيت وشويه ديال ال fromage râpé، وها الغديوه غادي تكون واجده ان شاء الله. صافي la salade ديالي ها هي وجدات، درت ليها la vinaigrette ديالها ودرت ليها شويه ديال الطون ديال الزيت، وغادي ندردر عليها شويه ديال ال Fromage râpé، fromage اللي كاين، gouda، emmental، fromage حمر اللي كان. انا استعملت هذا هو اللي لقيت ديال 4 fromages، فيه موتزاريلا وشيدار و سامسو emmental. صراحة زوين المذاق ديالهم. صافي، دابا كنتسنى الفريت ديالي يطيب. Je crois غادي نخويه فوق من الدجاج باش كيعطي واحد ال volume، حيت هادشي ديالي انا وصاحبتي. غادي تقولوا لي la quantité قليل ولا كثير، ماشي بوحدي، انا وصاحبتي. وها هي الغديوه ديالي يا البنات. هاتي الريحة ديالو كتشهي. و la salade، وبصحتكم وراحتكم معايا. توريا، كي جاك؟ الله يعطيك الصحة. زوين. بنين. هادشي perfecto، muy rico. Gracias. ها غير كنخربق السبليونيه، ماشي كنعرف ليها البنات، ها ماشي تنهضر بها couramment. Bueno, poco a poco. Tú aprendes con el tiempo. وهنايا البنات، مورا ما تغديت وارتاحينا شي شوية حتى برد الحال، حيت قرطبة كي قلت لكم كتكون سخونة بالنهار، بالليل كيكون شوية ديال البرد، كيكون الجو زوين صراحه. هنايا خرجت بالليل، غادي نكمل معكم الجولة ديال البارح اللي درت معكم البارح. لحد كانت الدنيا خاويه، اليوم الاثنين القهاوي كيكونوا عامرين و هكا وسط المدينة كيكونوا فيه. خليكم معايا نكملوا الجولة ديالنا اليوم. سميت هاد البلاصة توريا؟ هذه الريو ديال الميدان الكبير. ريو؟ الريو بالعربية واد. ها هو الواد. اللي بحال اللي جاي. الواد اللي جاي يديك. اي sorry. ها انتم سميت بالليل هنايا. بالنهار كيبان مزيان. Si. الريو دي وادي الكبير. الريو دي وادي الكبير، يعني عندهم كلمات فيهم داخله فيهم العربية بزاف. الكبير هو الواد الكبير. الريو دي هما وادي دايرين ليه الكبير. وادي الكبير يعني مع وجه الكلمه. وهذه سميتها الكلبون، بحال تتقولي الهبطه ديالو الا بغيتي تهبطي للواد. الواد يعني الناس كيهبطوا ولكن ما كيهبطوش direct للماء، كاين l'espace تما. كاين الدورة. ها هي شتيها. وهنايا وصلنا centro comercial ديال بريمارك. كاين هنا ماكدو، كاين واحد l'espace vert. كي قلت لكم قرطبة معروفة بزاف ب l'espace vert. الناس خارجين دايرين ال pique-nique بالليل. صراحة واحد الجو زوين بزاف بزاف. غادي نوريكم واحد المنظر زوين غادي يعجبكم. كاينه هنايا واحد الطيارة، ها هي صراحة كتبان كبيرة، ما كيطلعوش ليها حيت خاوية ما فيها والو، ما كيطلعوش ليها، كيطلعوا حتى لحدا الدروج ديالها وتيتصوروا معاها، تيتصوروا حداها صافي. هادي je crois طائرة حربية ولا غير زوقوها بداك دوك الرشاشات، ولكن بالنهار غتبان زوينة. Je crois هادي طائرة حربية. شوف الناس كلشي ناعسين. ايوا ها هي الطيارة. شفتوها؟ درت دابا الفلاش باش تبان لكم مزيان، ولكن ما بايناش مزيان. شفتوها؟ كبيرة بزاف. ماشي كبيرة كبيرة بحال هذيك اللي تنركبو، mais جاتني في شكل انني كنقرب للرويضه ديال ها الرويض الطيارة اول ديالها مرة. شفتوهم؟ توريا هي فين كتسناني توريا. بنادم كثير هنايا، واخا خليت البلايص بزاف فيهم ال gazon، ولكن هنا كيفضلوا كيجيو لهنايا Hola توريا. الناس بزاف كيفضلوا هاد l'espace هذا حدا الطياره، واحد ال vue زوين، وحدا ماكدو كياخذوا الماكلة ديالهم حدا ماكدو لهيه، ولا كيتقداو في ال centro comercial وكيجيو ياكلوا هنايا. ايوا حنا غادي نجلسوا هنا نتبردوا شي شوية، ومن بعد غادي نمشيو ناكلو نتعشاو في ماكدو، ومن بعد غادي نمشيو للدار نرتاحوا حتى الغدا، ونكتشف معكم بلاصة اخرى جديدة ان شاء الله. وهنايا جيت لواحد المول اخر نضرب فيه دوره، وحتى نتوما تكتشفوه معايا. انا راه فاش كنبغي نكتشف شي حاجة زوينة وعجباني تعجبني نشاركها مع المتتبعين والمتتبعات ديالي. اليوم المول عامر شي شوية، صراحة كيعجبوني les malls ديال اسبانيا، كنلقى فيهم بزاف. يعني اللي بغى يتقدى les malls تاع اسبانيا غيلقى فيهم اللي بغى، يعني اي حاجة طاحت لكم على البال غتلقاوها في les malls ديال اسبانيا مقارنة مع فرنسا. فرنسا مشيت les malls ديالها صراحة، ولكن خصك تكون مخلط مزيان، وتكون هنا المول ديالهم كيجمع جميع الماركات، يعني كاع les marques اللي يطيحوا لك على البال غتلقاهم في اي مول في les malls ديال اسبانيا. يعني ما كيكونش غير ما مثلا تدخل الكارفور وتلقى فيه غير حاجة، مثلا تلقى فيه غير زارا والسي وايكيكي مايورال وبريشكا، غتلقى هنا اي حاجة، اي حاجة. كاينين des marques هنايا ما عمري سمعت بهم، صراحة ما عمري سمعت بهاد les marques اللي كاينين هنا. كاينين بزاف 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 ديال les marques، وقلت لكم اي حاجة طاحت لكم على البال كتلقاوها في les malls ديال اسبانيا. يعني مثلا بالنسبة لل shopping، الناس البنات اللي كيحماقوا على shopping كنصحهم بهنا اسبانيا. اسبانيا صراحة عجبتني، بحكم انني كنت كنمشي بزاف لفرنسا، مشيت لبلجيكا، مشيت من غير اوروبا مشينا لمصر، اسبانيا، تركيا، ولكن ملي جيت لاسبانيا صراحة عجبتني بزاف بزاف بزاف. لا بالنسبة les produits ديالها، les produits، هادشي ديال الدوش وديال الحمام، تلقاي شي حوايج، غتبغي تبقاي تجربي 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 تطيحي على شي حاجة اللي عجبك، يعني غتلفي. وبالنسبة حتى لمواد التنظيف صراحة عجبوني بزاف les produits ديالهم والمواد التنظيف ديالهم، صراحة عندهم par rapport بلايص اخرين عجبوني عندهم، surtout la qualité عندهم صراحة. هادشي انا الراي ديالي، ما عاوتاني كل واحد كنحترم الراي ديالو، ولكن à mon avis هنايا عجبني. بالنسبة les masques عندهم هنايا بزاف، وبالنسبة les sérums كلشي كاين، وبامكانك انك tester قبل ما تشري. هذا راه ماشي pharmacie، ماشي pharmacien، هذا غير بلاصة ديال المكياج، ولكن اللي طاحت لكم على بالكم كاينه هنا. البنات هذا واحد المحل ديال تشينا، صراحة زوين بزاف. هذا المحل ملي اكتشفته صراحة ندمت ملي تقضيت في المول وتقضيت في محلات اخرين. انت وقياس جيبك، يعني تقدر تلقى اي حاجة، اي حاجة. بحال مثلا هاد les débardeurs هذا فاش كنجي نقيس الثوب ديالو واعر رطب وصحيح، ياك داير 5 اورو، في حين ان كتجي لهادو. يعني انت هذا عاوتاني ب9 اورو. اللي بغيتي كاين، اللي بغيتي كاين. داكشي les accessoires ديال التليفون، les casquettes. هنايا لهاد الجهه، هادشي هنايا المسائل ديال الرجال، حوايج الرجال والدراري. من هاد الجهة حوايج العيالات والبنات. شوفوا les pochettes، les sacs، بزاف بزاف. لقيت هاد الشيء هنا زوين بزاف، وحتى من الاثمنه وبزاف البنات، والله الا الاثمنه زوينين زوينين. شوفوا البيجامه هنا، هذه رطبه ديال البنيتات، رطبه وزوينه، demi-saison. الثمن ما دايرينش الثمن في هادي، ولكن je crois دايرين ليها، ما دايرينش فيها الثمن. Oui، une minute، بلاتي. ما دايرينش ليها. هاد البيجامات هادو رطبين، 70 درهم، 7 اورو. وهانتوما شوفوا شوفوا البيجامات زوينين، بيجامات زوينين بزاف. عجبتني هاد البيجامه هادي. كتعجبني شي حاجة فيها الدونتيل، كتعجبني شي حاجة فيها الدونتيل والثوب. ثوب اش غنقول لكم، روعه روعه، قطن قطن البنات. واخا ديال تشينا ولكن راه دايرين de bonne qualité. ها نتوما، انا كتعجبني شي حاجة فيها الدونتيل وشبيكات هكا كتعجبني. اللون واعر تيحمق، واخا الكاميرا ما عطاتهاش حقها، صراحة زوين هاد ال couleur، وحتى الثوب زوين. والثمن 150 درهم. واش هادي تلقايها ب 150 درهم في المغرب؟ وهو صراحة كاينين، خص غير بنادم يقلب. les jeans، شوفوا les jeans في الاشكال. هادشي الالعاب ديال الدراري، وهادشي المسائل ديال البحر، داكشي ديال السباحة ديال العيالات bien sûr. هادشي ديال البحر حتى هو، les capes اللي كيتلبس فوق هذا. اي هذا طرمى عليا، قال لي ديني. زوين صراحة les capes اللي كيترموا فوق الملابس ديال السباحه، زوينين بزاف، زوينين بزاف البنات. واقيلا كنصور بالزربه حيت حتى تقضيت وانا نتفكر، قلت علاش لا ما نشارك مع المتتبعين ديالي هاد البليصه هادي اللي صراحة حمقاتني ولقيت فيها حويجات زوينين بزاف وبثمن جد جد مناسب مناسب. السراول ما نهضرش عليهم البنات، السراول راه بزاف كاين les choix بزاف بزاف. Claro que sí, claro que sí. ها les styles اللي كيعجبوني لقيتهم هنا. ها تصوروا هاد السروال هذا خديته في واحد البوتيكه، بلا ما نسمي، بلا ما نقول السمية ديالو، في اكادير، و la marque معروفه. خديته ب 300 درهم، ها هو 100 درهم، ها هو. والثوب ديالو زوين. Vale, perfecto. بحالو كاينين الالوان زوينين. توري فين هما دوك السراول اللي وريتيني قبيله؟ حمقني السروال. بالاسبانيه ما كيعنيش انني كنهضر بها couramment البنات، ها غير تنبجغها باش نكونوا فاهمين، ها غير كنبجغها تندابزه مع راسي وصافي. Mais فاش كنقرا شي كلمة تنقولها لكم. بحال هادي كاتبين todo، todo يعني كلشي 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 هنايا. داكشي علاش كنضطر قريتها وقلتها، mais ماشي كنهضر بها، راه غير كنخربق وصافي، غير مدابزين وصافي. فاش كتمشي لشي بلاصة ضروري كتلقط عندهم الكلمات اللي متداوله باش تواصل معاهم، ضروري باش تواصل معاهم ضروري تكون عندك واخا غير شوية داك الكلمات ديال التواصل. وراه الاسبانيا راه ما صعيباش صراحه، ما صعيباش. طولت عليكم la vidéo في هذا المحل هذا، غادي نخليكم حتى نعاود نشارك معكم شي بليصه اخرى ان شاء الله. الدراري مساكن قتلهم الصاد. داك النهار جيت لقيت الماء فاش كتوصل ل 11، كتوصل ل 11 كتوصل هذا ما كيطفيو كاع النافورات، كاع النافورات كيسدوهم. دابا شحال الساعة؟ هادي 10، بقات لهم ساعة. عاد عندهم هاد ال programme هنايا في قرطبة كلها كتوصل ل 11 كلشي النافورات كيتسدوا. ها نتوما بحكم ان كيقولوا الله اعلم، تيقولوا الماء عندهم قليل، واخا كتشوفوا الميمان هكا عندهم بالوقت، حتى les gazons والجرادي ديالهم كتبدا مع 4 الصباح كيبداو يسقيو، كيديروا داك ال goutte à goutte، ماشي ال goutte à goutte اللي ما عرفتش شنو سميتها. المهم دوك الرشاشات اللي تيكونوا في ال gazon هادوك. ها نتوما بلاصة ديال اشنو سميتها جوريا؟ بلاصة ديال جات لك بلاصة ديال تندياس، la plaza ديال la تندياس. plaza de Tendillas. Eso. المهم بغيت غير نشارك معكم هاد البليصه هادي اللي déjà صورتها معكم داك النهار بالليل، كانوا النافورات هكا سادينهم في 11 الليل. قلت نعاود من اللي رجعت اليوم، رجعت شوية بكري ولقيت هنا عامر. بالحق داك النهار كان نهار الحد، والحد المحلات كيكونوا سادين، المحلات كيكونوا سادين، ما كيكونش بنادم كثير، يلاه les restos اللي كيكونوا حالين. اليوم الجمعة والسبت كتكون الدنيا عامرة وكلشي تيخرج. وقلت نعاود نصور لكم باش تشوفوا الدنيا كي كتكون هنايا. ومازال راه ديال 11 10 يا ربي، هادي 10 وشوية، بنادم قلال. وصلت معكم للنهاية ديال هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو في فيديو اخر جديد ان شاء الله. كملت معكم les vlogs ديال الصيف، واخا جاو معطلين صراحة لظروف خارجه على الارادة ديالي، ولكن غادي نبدا معكم فيديوهات جداد وفيديوهات غادي يعجبوكم اكيد. كنتمنى نكون خفيفة على قلبكم ويكون la vidéo عجبكم. الى عجبكم ما تنسونيش في ال like وتعليق زوين بحالكم، والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.